سلام، j'espère كامل تكونوا بخير وانتم تشوفوا هاد la vidéo تاع نهار اليوم. العيد ما يحلاش بلا بنيون، كما كل عيد ندير معاكم بنيون بشكل جديد وتزيين جديد يجي شهي وبزاف بنين و présentable، ما كاش ما يحبوش. بلا ما نطول عليكم نشوفوا طريقه التحضير. نحتاج كاس كاوكاو مطحون، محمص ومطحون، نضيف له نص كاس نتاع جلجلان محمص ونص كاس نتاع قطايف، ونحتاج كاس نتاع بيمو مطحون وكاس gaufrette مطحون بذوق الشوكولا ومغرف كبيرة كاكاو أسود وطرف نتاع حلوة الترك، حلوة الترك بلا ميزان. نفتتها ونزيد 3 مغارف كبار نتاع زبدة ذايبة، ونزيد نضيف 2 مغارف كبار نتاع عسل مرجان، ونستلي توفيا 2 مغارف كبار. وانا هنايا لميت بنيون نتاعنا بحشوة البندق اللي تعطيها goût هبال، تجي شابة بالبزاف. ونخلط حتى يتماسك الخليط. انا هنايا les moules اللي عندي درت بيهم حتى نتاع القمعة اللي داير tendance، جبته يجي بزاف شباب، ولا ال moule اللي عندك غير جبتي باش تنوعي. انا هنا درت الحشوه كيما راكم تشوفوا في moule. بعد ما كملته حفرت حفره في الوسط باه ديروا حشوه البندق، وتزيدوا ديروا مكسرات ولا غير حشوه البندق، déjà فيها البندق concassé، تجي بنينه بالبزاف. وزدت درت في كل حبه حبه بندق باه تبنوا ذاك le goût غير البندق، ونزيد نغلق عليها وندخلها المجمد. من بعد كي تجمد مليح نحيها نديموليها. ال moule الثاني كما راكم تشوفوا ثاني درت deux couches نتاع شوكولا بيضاء بهذا الشكل باه نعمره كيما درت الاول، ندير الثاني بحشوة البنيون ومكسرات ونغلق عليها. وثاني كورت ثاني درت الكراميل، نستلي كراميل ومكسرات. شوفوا بعد ما نديموليهم ذوب الشوكولا باه نغلق الحبة من الفوق بال chocolat blanc كيما نديرو، ندخلها المجمد كي تجمد مليح نديموليه. للتزيين ب transfert درت شوكولا بعد ما ذوبتها ونخليها في المجمد. المهم اللي يعجبكم تقدروا ديروه بكل سهولة. هذه هي النتيجة وهذا هو الشكل النهائي نتاع بنيون لنهار اليوم، بزاف بزاف بنين. وهنا التزيين اختياري، بدعوا كيما تحبوا. نتمنى يعجبكم ديروه في كاع المناسبات، ونتمنى تجربوا الوصفة، والله تجي تحفة. وصلنا لنهاية الفيديو، وما تنساوش ديروا j'aime تابوني في القناة باه يوصلكم كل ما هو جديد. والسلام عليكم.